بسم الله الرحمن الرحيم. غزليات وطن. كلمة هزت فؤادي والأحاسيس، فقلت الله من بث الحياة. عجبي من عجبي كيف عقول الناس لم تفهم معايير النجاة. ذا كأني في ضميري جنة العشاق، روض من رحيق الزاهرات. لامس الشعر مساماتي بغنج ودلال وحنان. قلت هات أيها السحر الحلال، احكي عن الحب لأمي وأبي والفاتنات. قال ما هذا؟ أفي قلبك جمر لاشتياق في ارتجاع الذكريات؟ قلت هذا قدري، أبصر في البحر حنين الموج للعذب الفرات. فانظر النورس في الأفق تهادى ناظرا نحوي بنظرات الأنات. ربما يشعرني بل ويقيني أنه نادى على الصحب الثقات، طالبا منهم نشيدا يسعد القلب وينسيني الشجون المثقلات. قلت في نفسي أنا المشغوف في أغلى الغوالي ولو بعد الممات. ذاك سر الروح لا يمحى، وقولي أغدا ألقاك أحلى الأغنيات. أغدا ألقاك ما كانت شكوكا أو ظنونا في محال الأمنيات. ما نحن سوى الأرواح تجري في مسارات إلى كل الجهات. نحن باقون مع الأحباب نحيا طالما الأصوات تبكي في الصلاة. فاسمعي يا نفس ما يتلى علينا من كتاب الله رب الكائنات. ثم لا تنسي متى النورس يأتي حاملا مرسال شوق المرسلات. يا نحن وروح الروح نادت يا زمان الوصل من تهواه آت. مثل شمس غربت لا بد أن تشرق والنجم يلالي الظلمات. مثل أشجار تساقطن سينبتن البذور الراشفات الزاهيات. مثل أم حملتنا رغم وهن ولدتنا في جميل الطلقات. أو أب يشقى سعيدا صاعدا شم الجبال الراسيات الراسخات. أو محب لم تغب ذكراه غنى أغدا ألقاك يا ست البنات. أو من الدنيا التي لم تعطنا غير بقايا من فتات. فاهدئي يا روحي، ما أنا بعدك إلا ناي أحلام الرعاة. نحمل العمر على أكتافنا حبا وشوقا لانبعاث المعجزات. وأزيد الناس بيتا من بيوت الشعر في وعي السبات. كلمة هزت فؤادي والأحاسيس، فقلت الله من بث الحياة. فارجعي يا روح باطمئنانك المودود لله وفوزي بالوساط. فارجعي يا روح باطمئنانك المودود لله وفوزي بالوساط. وسلمتم.